حلوة البيت. بغيابك ذبلنا ورقة ورقة، والله اشعل الروح شموع لو جيت. تدري انت ايش كثر تقتل الفرقة؟ احرق عمري لك لو يوم رديت، واليابس والاخضر هم احرقه. خوتنا لبن ما غير الماي، اللبن يبقى لبن كل ما تطرقه. ممكن تلقى بالغربة اللي يسليك، ومثل لمة اخوتك لا ما تلقى. محتاجك نفس مربيه خطار، محتاجك بقت برية شهقه. اذا قلبك حجر وتحب الفراق، انا من الشيء بشعر شلون افرقه. الله. مرنا بطيف مرة وشوفنا شلون نتلقاك ملقى شلون ملقى. هالهوله نطق بكل الاركان، والجفوف التعارك على الصفقة. احنا من نحب مثل المجانين، وتدري اللي نحبه، تدري اللي نحبه نصير لزقه. حبيبي عموري الك ولاهلك. وتريد نتراهن على الشوق؟ ايه. وتريد نتراهن على الشوق؟ تعال تراهن انا وياك، يلا يلا. اتحداك اذا من قدي مشتاق، لان مشتاق لك قد رحمه الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. جاوبني يلا، ايش سمع الفراق؟ الفراق. اكو اشياء يعجز اللسان، يعني حتى الشعر مثلا يقولون يفقط امام، يعني هاي مكالمة عمر ريحتني جدا. الحمد لله والشكر. ان شاء الله على طول. هي البابليه دائما سباقه بالمفاجآت. روحي التدق بالباب. إيه؟ روحي التدق بالباب يا فلانه طلعي. إيه؟ مو مطر هذا الطاح، صدقيني دمعي. الله. روحي التدق بالباب يا فلانه طلعي، مو مطر هذا الطاح، صدقيني دمعي. الله، صدقيني دمعي. يا رايحين الهلي سلموا على كل قطاع، وعلى الحلوة سلموا اللي ام العيون وساع، قولوا لها ما نسى وعلى العهد باقي، وقولوا لها تنتظر لا تحرق اوراقي.